يا أهلا وسهلا بحبيبات القلب ورفيقات الدرب. ماذا بعد ال35؟ بعد سن ال35 الحياة شكلها مختلف جدا. بدأت أركز في تفاصيل كتير يمكن ما كانتش مهمة بالنسبة لي قبل كده. بدأت أحس إن كل لحظة مهمة وإن الوقت له قيمته، وده لأنه بيجري بسرعة جدا من غير ما نحس بيه، وطبعا اللي بيروح ما بيرجعش. واكتشفت إن الوقت اللي بيعدي من غير فايدة حقيقية هو أكبر خسارة للإنسان على الإطلاق. قبل ال35 ما كنتش مركزة على الحكاية دي قوي، بس بعد كده الفكرة دي بقت واضحة بشكل كبير بالنسبة لي، لدرجة إن كل تفكيري اتحول لإزاي أشغل وقتي وإزاي أقدر أحقق كل حاجة حلمت بيها مهما كانت بسيطة أو كبيرة. وعشان كده بعد ال35 بدأت أفكر في صحتي، مع إن السن ده يعتبر سن صغير نسبيا، إلا إنه بتبدأ تظهر معاه بعض الإشارات الأولية واللي لازم ناخد بالنا منها ونشوف هي عايزة توصل لنا إيه الرسالة اللي المفروض نفهمها ونستفيد منها. مع العلم إننا لو تجاهلنا الإشارات أو الرسائل دي إحنا الخسرانين، وهندفع الثمن فيما بعد لو فضلنا زي ما إحنا. يعني مثلا شوية تعب في المفاصل كده على خفيف، أو شوية أرق وصعوبة في النوم، أو قليل من الاكتئاب على شوية تساقط للشعر مع حبة تذبذب في الشهية، ما يخلوناش نترعب أو نحس إننا كبرنا خلاص لا سمح الله، بل بالعكس ده معناه إننا ناخد بالنا أكتر من صحتنا ونركز على الحاجات اللي نورت قدامنا دي، ونحمد ربنا إننا لسه قدامنا الفرصة إننا نصلح في عاداتنا. بعد ال35 ما بقتش بعاتب حد على حاجة في أغلب الأحوال يعني، وده لأني يمكن ما عنديش طاقة كفاية للعتاب والجدال وسماع الكثير والكثير من الأعذار اللي في الغالب برضو ما بيكونش ليها أي معنى. أو يمكن لأني اكتشفت مع الوقت إن العتاب من أكتر الأساليب اللي بتهدر الوقت وبتضيعه من غير أي فايدة. طب فكروا انتوا بنفسكوا كده، كم مرة عاتبتوا حد واعترف إنه غلطان، أو على الأقل خالص اعترف إن ليكي حق تزعلي؟ هو ممكن، بس ما اعتقدش كتير. او يمكن بطلت عاتب علشان ما اخسرش ناس بحبهم او ليهم قدر من المعزة في قلبي، لان كتير من العتاب والنقاش بيأثر على العلاقات. ودي بالظبط الاسباب اللي خلتني بعد سن ال35 محتاجة اغير بعض اعتقاداتي عن نفسي، او على الاقل خالص اعيد التفكير فيها شوية. زي مثلا لما احب اعمل حاجة واحس انها حاجة صعبة قوي ومحتاجة مجهود واستعداد، وإني أكون عاملة حسابي من قبلها، وكل بقى الأعذار الغريبة دي اللي ملهاش أي أساس من الصحة، واللي بالمناسبة مش مقنعة خالص، بس برضو بنقتنع بيها وإحنا جوه الموقف. حاجة غريبة قوي إن الإنسان يكون بيرسم حدود لنفسه بتعيقه وبتشل حركته، بالرغم من إن كل حاجة سهلة وبسيطة. طب بنعقدها ليه على نفسنا بس؟ جه في بالي أخرج، طب ما أخرج، ورايا مشوار مهم ظهر فجأة، وإيه يعني؟ محتاجة أروح جيم، محتاجة أقرأ كتاب، محتاجة أعمل أي حاجة في حياتي. طب يلا مستنية إيه؟ الحكاية دي مهمة قوي بالمناسبة. لو نفسك تعملي حاجة قومي حالا نعمليها، ابدأي دلوقتي، مفيش وقت هيجيلك أحسن من دلوقتي. بطلي حجج وبطلي أعذار وقومي يلا. ليه أكون شايفة إن في حاجة ضرورية ومهمة قوي بالنسبة لي وهكون فرحانة لو عملتها وبرضو ما بعملهاش؟ أنا بصراحة مش فاهمة إيه السبب، بس قررت من النهاردة هتغير وهحاول وهبدأ أعمل أي حاجة نفسي فيها. بعد سن ال35 بنكتشف إن الحزن هيجيله وقت ويخلص. مهما طول الحزن هيتبدل لفرح في وقت من الأوقات، لأن دوام الحال من المحال. لكن بالرغم من إن كل الناس عارفة الحقيقة دي، لكن برضو بتضيع طاقتها كلها في الحزن، وبنتصور ان الموقف اللي حصل معانا ده نهاية الكون، وان خلاص كده الحياة وقفت، مع ان الحزن ده هو الحاجة الوحيدة اللي بتبدأ كبيرة وبتصغر مع الوقت، حتى لو كان الموقف صعب جدا ولا ينسى اطلاقا، لكن تأثيره برضه هيقل مع الوقت. ودي احدى نعم ربنا العظيمة علينا. فبنكتشف مع الوقت ان مفيش حاجة مستاهلة، وان وقتنا وعمرنا بيجري بسرعة تخلينا نحافظ عليه أكتر من كده وما نضيعش منه حاجة في الزعل.
وغالبا بنبدأ نكتشف أهمية وقتنا في العمر ده. بعد 35 القهوة ليها مذاق خاص، مع إننا كنا بنشربها عادي قبل 35 يعني، لكن دلوقتي بقى طعمها مميز أكتر، ووقتها بنحاول نخليه مميز أكتر وأكتر. تفتكروا ليه؟ مش عارفة بالظبط، بس يمكن جه الوقت اللي بنحاول فيه إننا نعمل لنفسنا طقوس خاصة ونحافظ عليها. يمكن وجود عادات يومية في حياتنا محافظين عليها بتحسسنا بأمان، ممكن برضو. أو يمكن بقينا بنخلق لنفسنا أي مصدر للسعادة، أو وقت مستقطع للراحة، أو إننا نفصل من كل الوش اللي في حياتنا. وده طبعا نظرا لأن مصادر السعادة في الحياة أصبحت نادرة جدا بالنسبة لنا بالرغم من وفرتها. بعد 35 ما بقيناش بنضحك على أي حاجة بسهولة كده زي زمان. الضحكة اللي كانت بتطلع من القلب وبصوت عالي على أي حاجة مهما كانت عادية أو حتى تافهة راحت فين؟ الواحد بقى بيشوف المواقف المضحكة مهما كانت إيه، تلاقي أقصى حاجة بيعملها ابتسامة كده وطلع بالعافية. حد يقول لي يا جماعة حس الفكاهة اللي كان عندنا راح فين؟ وبعد كل الأسباب والتحليلات العميقة اللي ملهاش أي لازمة دي، أحب أقول لكم استمتعوا بأي حاجة في حياتكم مهما كانت بسيطة، حتى لو كانت فنجان قهوة، وده لأن سعادتنا بإيدينا.